كلها بيض ما شاء الله تبارك الله. شوف ما شاء الله. الدوحة السيارات اغرقت، مواقف. شو الماي هنا؟ ما شاء الله الدمام ما شاء الله تبارك الله الدمام الكبر. حسن الحظ ان الشارع غرقان وسعود بن نايف هذا الموكب حقه. شوفوا موكب سعود بن نايف كذا جاي غرقان صاحب السمو.